باهي، العباد من الوحدات اللي مهم عليك حكاية السمنه، شنو حكايتها بلال؟ مخماخ، لحمتك جرايه؟ صحيح، لحمتي جرايه صحيح. خاص نتفكر قبل كنت صغير ما كانش بدنك هكا معناها. صحيح. ما كانش، كنت ضعيف ما شاء الله معناها. صحيح، ولاش باش نقول لك، انا عندي طبيعة خايبة في كي نبدا stressé ولا كيما حكيت لك، معناتها نشوف عباد تخلص وانا نسامح ومش عاطيني القيمة متاعي، ونهار كامل بلال يضيع، فلان يدور البلال الاخر، فهمت؟ نولي مانيش منظم في ماكلتي، نولي ناكل اللي يجينا أنا في الاوقات الكل، فهمت؟ وانا لحمتي جرايه. اي، تلوم روحك هنا. نلوم روحي، معناها ريت الغش نتاع العباد اللي تولي ما على بالكش. يولي ما على باليش، نولي نرجع على روحي، après tout انا خاسر، نعرف اللي انا خاسر، اما نقول شي يهمني، معناها شي يهمني فيهم، فهمت؟ حاجة من الحاجات الخايبة فيا معناتها، فهمت؟ اي، وقتاش تنحى الحاجة هذه؟ هاي تنحات، هاي بدات تنحى، معناتها سنة عملت ريجيم وقعد ننقص بالكدا، والحمد لله قعد نترينا معناتها مع الولاد ومع ال préparateur نتاعي لبرا، والحمد لله معناتها توا ça va physiquement. الجمهور فما شكون يسأل قداش كنت توزن وقداش وليت؟ لا، نقول له قداش نقصت. قداش نقصت، ما يسالش به. نقصت 10 كيلو تا. مازلت تحب، مازلت تنجم تزيد تنقص؟ مازلت نجم نزيد. normalement قداش تنقص يا اخي؟ انا نحب نقص 4 كيلو اخرين. واضح.